الأشخاص بالكنائس والمنظمات بيكونوا بدورهم عم بيساعدوا كل شخص تعرض لصدمة، وهالبرامج بتتقدم فعلياً أو أونلاين. الأونلاين سيشنز كتير مهمين لأنه بيساعدنا تنقدر على نكون على تواصل مع كل إنسان بحاجة لمتابعة نفسية لتخفيف من وطأة الضغط النفسي اللي عم بيعيشه. إذا أنا ما بحب نفسي، أول شغلة ما رح فيي حب غيري، ويمكن هاي بالتروما بنقولها، إذا أنا قاطع مشكلة كتير كبيرة وماني حابب حالي يمكن ما أحب حتى إلهي. دايما في عنا نوع من التخلي يلي هو كونديسيون، اللي هو شرط لنقدر نوصل للشيء اللي نحن بدنا اياه. قبل ما نحكي عن التخلي كيف بيصير، بدنا اول شيء نقرر شو هي الاولويه بحياتنا، شو هو نحن اكثر شيء بنرغبه، لانه حيث يكون كنزك هناك يكون قلبك. على الصعيد الشخصي كتير نميت، كتير صرت بحب حالي أكتر، والإمكانيات الموجودة عندي يمكن بمحلات كتيرة ما كنت منتبهت له اتطورت وصارت عم تنمى أكتر وأكتر. يمكن ابعث له وكون صادق فيه عن جد، انه يا خيي انا عن جد اليوم كنت بصلاتي، انا صار معي هالشغله وفكرت فيه، حابب تحكي اكثر هالامور هيدي ليعرفوا يا خيي انا ما عم بتواصل معك عبر الشاشه، لا انا قلبي وفكري حاملك، نحن مجموعه تسند بعضها، فهيدي كثير حلوه هيك تفكروا فيها. اكيد مع انتباه على الحفاظ على خصوصيه الشخص، هو قد ايه حابب يروح بالخبريه، وانتم متدربين تعرفوا الموضوع هذا قد ايه بنروح فيه قد ايه ما بنروح. مع الجروب اللي اشتغلت معه بهالتروما هيلينج اونلاين قدرت انه اكون عم ساعد اشخاص يمكن خسروا بهيدي الفتره وظائف او علاقات معينه، اشخاص قاطعه ببريشر بضغط نفسي او مادي او حتى روحي. فاجا هيدا التريننج حتى نقدر نشجع بعض وحتى نقدر نوقف حد بعض، خصوصا بهيدي الفتره الصعبه. الولد من هو صغير عم بيشوف نملة ميتة، الكلب تبعه عم بيموت، معقول هو وبالمدرسة حدا من أهالي رفقاته يتوفى وتوصل له الخبرية، أو حتى بالكرتون هن عم يحضروا اشياء لعمرهم بتموت الأميرة وبيجي بيخلصها الأمير. يعني الأولاد كتير بيتعرضوا لفكرة الموت بعكس ما نحن بنفكر، بس شو بيفرق كيف بيستوعبوا فكرة الموت. شاركنا ببرنامج شفاء النفس من الصدمات للأطفال. استخدمنا هذا البرنامج وعملنا مجموعات شفاء من كنيستنا ومع الأطفال اللي نخدم معهم، وكان من أكثر الأمور الفعالة اللي عطتنا دخول نقدر نوصل لهم أمور تانية. يعني كان دايما الأمور النفسية والدمار النفسي هو العائق بيننا وبين الخدمات اللي كان بدنا نوصلها لهيدول العائلات ولهيدول الأطفال.